فالفيديو غادي نعرفوا واش Flix Pass كتستاهل ولا ما تستاهلش تشريها ولا تشوبي عليها كيف العاده. المهم تبع الفيديو حتى الاخر باش تعرف واش غتشوبي عليها ولا لا، لان غنعطيك نصائح وغادي نقول لك في اخر الفيديو واش غتمشي تشوبي عليها ولا لا، لان انا في الشراكة عطاوها لينا، يعني ضروري الدراري الشركة كاع كياخذوا. المهم فيها هاد الطوموبيله هذه اللي ال design ديالها فاشل 100%. اللعبة ما قادراش دير لك واحد ال design اللي غيعجبك، ما فهمتش علاش، لان ال design هذا كيشبه لواحد الطوموبيله كاينه في ال game اللي بصراحة ما عرفتش من يعني مشبوهة لواحد الطوموبيل، راكم عرفتوا ال skin يلا تحط ال skin. كي شوف اخوان، هاد ال skin هذا خليو ليا فين باين لكم وشوف واحد اللعبة ولا لا. skin كاين في واحد اللعبة ديال Free Fire، okay خليو ليا سميت الشخصية اللي كاينه في ال game. هذا سلاح ما عرفتش واش سلاح ولا شنو هذا، واش سلاح ديال الالعاب. المهم درون الصراحة ناضي، الشكاره حتى هي الشكاره كتجي مع skin عجبني، متفق معاك. اللعبة ما قادراش دير الطوموبيله اللي واعرة. المهم Flix Pass، سلاح حتى هو غنجربو معاكم، كلشي غنجربو معاكم. كمل الفيديو حتى الاخر، ما تنساش معاك هذيك ال like و abonner، لان ما قلتهاش لك في بداية الفيديو، ما تكونش تتناسي معايا ودير معاك ديك abonner وتدخل groupe واتساب تلقى في اول تعليق. المهم غنقاطعكم، ماشي غنقاطعكم، غادي نخرجوا من الموضوع، غنمشيو لل gang. ال gang غدا ان شاء الله مع 8 الليل غادي نخرج كلشي من ال gang وغادي ندخل الدراري جداد، لانه غدا غادي نكسي الدراري ديال ال gang كما غنقولوا، وغادي نشري هادشي كامل. هذا هو ماشي الموضوع ديالنا. المهم ال gang ان شاء الله غتولي ناضيه كما قلت لكم، غدا غادي يعطيونا صنادق ولا ما عرفتش متى. المهم هاد السيمانة هادي حيت غيسالي وراه بقات 13 ساعة ولا ما عرفتش شحال تما. اخوان المهم ال gang غتولي ناضيه، انا وسيمو فليكس، راه سيمو فليكس تا هو غيصير. المهم غنقادو دابا serveur. ما تنساش معايا ديك ال like like like. وهاد الفيديو شوف حتى الاخر، كاين واحد المفاجاة في اخر الفيديو اللي غادي نقولها لكم، اللي غيعجبوا شي دراري اللي ما كيشوبيوش. المهم ال shop بعدا ما علينا، لاننا خديتها بلا shop، لان الشراكة تعطيها لي في اي Flix Pass غتعطيها لينا الشراكة، والله يخلف على الشراكة لانه خدمنا عليها وبسببكم نتوما. ما نسيتكمش في اخر فيديو غادي نعطي لواحد فيكم هديه من التعليقات. تبع الفيديو باش تعرف شنو هما الشروط. المهم الشروط هما شنو هما الشروط؟ يعني غادي دير معاك like الفيديو ضروري، والفيديو خصو يضرب 250 like، والتعليقات 150 تعليق ضروري، ومن التعليقات غادي نعزل دراري او نكمل شحال من abonné، نكمل 600 abonné من هاد الفيديو هذا. شحال دابا انا عندي 3500، يعني تولي 3600. دراري شروط ساهلين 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 ياك. وهاد الفيديو يجيب 2000 مشاهده. partager الفيديو مع صاحبك باش يتفرج فيه وقول لي دير معاك abonner، لان غادي نربحك Flix Pass وغادي نربحك compte ديال Flix City، شي حاجة اللي ما غيديرش معاك صانع محتوى وعمرو غيقولها لك، ولا يبغي يقول لك غير بالضحك. المهم غادي نتبعوا، المهم تبع الفيديو حتى الاخر باش غنشوفوا الطوموبيله واش ناضي ولا لا. الطوموبيله ما عجبتنيش الاخوان، قسما بالله ندمت. Flix اللعبة ما المهم اللعبة كدير مرة زوينة مرة خايبة. غنشوف شحال غتمشي، نشوفوا هنا باللور. المهم لا نمشيو نشوفوا نيشان، عاد نشوفوا اللور. غادي نمشيو بها شحال 200، والطوموبيله ضعيفة في المشيان عباد الله، ما فهمتش انا والله ما فهمتش. المهم شي دري فيكم ما عجبوش التحديث، غادي مورا الفيديو ولا مورا نشوفوا بعدا باللور، ندخل نخليو في الموضوع ديالنا. اللور غادا ضعيفة، نشوفوا بهاد السرعة غنمشيو بها حتى لهيه، نمشيو بهاد السرعة هادي، سير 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 300. ناري ب l'essence وغادا ب 371 عباد الله. المهم وهاد السلاح هادي دابا مشيو معايا كلا قد عقلي. المهم انا مطايف مع واحد خونا زيد، مطايف معاه غنضربو بهذاك السلاح اللي في الطوموبيله. هو واش غيدير؟ غيشد بازوكا غيدير لي boum تفرقعت. شنو الاستفادة ديال هذاك شنو الاستفادة؟ خلي لي حتى الراي ديالك، انا كنناقش معاك. شنو الاستفادة ديال الطوموبيل دير فيها سلاح واسلحه اللي ضعاف؟ شنو الاستفادة؟ ما فهمتش. ما علينا، كنتو درتو واحد النهار كاينه واحد الطوموبيله كتكابري، شنو هي؟ علاش كتكابري؟ واش موتور؟ عمرك شفتي طوموبيل في الحقيقة كتكابري؟ ما فهمتش. السلاح غنضربو معاكم، نشوفو واش هاو الدري، نتسناو الدري جاي، الدراري هاو جاي، نتسناو يجي. بما تندوي على واحد الموضوع ديال الطوموبيل. دابا لعبه ما قادرش تصنع لك طوموبيل اللي واعرة. انا متفق مع اللعبة، حاطين طوموبيل واعرة الزرقاء، راه اللعبة تحط لك طوموبيل مرة تحط لك مرة ما تحطش لك. المهم خويا كتسمعني، شوف انا داير فيديو دابا، حاول توقف تمايا، هبط هبط هبط، وقف تما نجرب فيك السلاح حتى اجات، غنجرب فيك السلاح تما، اجي زيد، زيد، صافي صافي وقفت تم تم تم. المهم اخوان غنشوفو غنضربو لتحت، في الرجلين 19، شحال تما 25، تما 25، الراس 55. لا المهم خاصني نوضو عاد نعاودو نضربو بالراس لان بقات لي 55 دقيقة راه واخا. المهم وقف وقف وقف. تما 124، مزيان، سلاح واعر. المهم غنوضك عشيري وحاول تقاد الدور تمشى، فهمتي؟ باش نشوف ال aim واش غيشد فيك ولا لا. بقى الدور، بقى الدور، بقى الدور. دابا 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 سير. المهم سلاح، شوف انا نقول لكم سلاح عجبني، سلاح واعر. ال game كتفكر شوية في اسلحه، الصراحة عندها design ات في اسلحه. وهكا 200 واحد 200 K نعطيو الدراري اللي داخلين معانا. المهم مابقاش كنعطي الفلوس بزاف، لان الدراري الفلوس راه خصني نجمع ضروري، لان كاع صناع المحتوى اللي كتفرجوا فيهم تشوفوا الفلوس تلقاو عندهم بزاف. المهم هاد الفيديو اللي كان ال game بغيناها تزيد تطور شويه، ولكن الا بغات تطور شنو خاصها الدراري؟ خاصها تخسر فلوس. ما تنساوش تقولوا لي اللبسه ديال Flex Pass كي جاتكم، وتقولوا لي اين الشخصية كتلبس، اين الشخصية اللي كتشبه ال Free Fire، لان اللي غيجيبها صحيحه غنطلعو في الفيديو الجاي وغادي نعطيه 1.5 مليون في لعبه Flex City. واخا الفلوس صراحة الدراري كنلقى صعوبة مع الدراري. هادشي اللي كان و peace عليكم.